السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة العشوائية الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أولا للتأكيد، رغم الفوز بالقرعة الأمريكية لازم أن تلتفتوا وتنتبهوا لهذه الأخطاء أو الأسباب الفادحة التي ممكن أنكم تنصدموا بها عندما ترفض لكم التأشيرة يوم الموعد والمقابلة. إذن هذه النقاط سوف نوضحها لكم، وبالطبع هذا عن تجربة من طرف إخوة وأخوات رفضت لهم التأشيرة بسبب هذه الأخطاء التي سوف نذكرها لكم لكي تكونوا على بينة من أمركم قبل فوات الأوان. إذن بالنسبة لهذه الأسباب التي سوف نسردها عليكم في البرنامج هي شائعة، وكذلك نؤكد أسباب رفض التأشيرة المتعلقة بالقرعة الأمريكية تختلف من فائز إلى فائز آخر على حسب المعلومات والبيانات التي يقدمها كل من هو معني بطلب الهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. وهنا نؤكد تختلف ظروف كل معني بملفه، وسوف نذكر لكم هذه الأسباب التي لا تخول للمقدم على القرعة الحصول على الفيزا بنجاح. أولا نبدأ بالسبب الأول الذي يسبب رفض الفيزا للفائز بالقرعة الأمريكية. نبدأ بالبيانات والمعلومات التي يقوم الفائز بملئها في استمارة DS. نجد بأنه هذه المعلومات هي متناقضة وغير متشابهة مع المستندات والوثائق التي يقوم بإرفاقها الفائز معه في ملفه يوم الموعد والمقابلة، لأن هناك خلط وبعثرة في البيانات الموجودة والمستندات مقارنة بالاستمارة، أي استمارة DS التي أصلا يقوم الفائز بملء فيها جميع بياناته الخاصة، وهذا ممكن أنه يشكل عليه مشكلا في عدم الحصول على الفيزا، لأن البيانات التي قمنا بملئها في استمارة DS هي غير متشابهة مع المستندات التي لدينا في الملف الذي نرفقه معنا يوم الموعد والمقابلة، وهذا يسبب رفض الفيزا للمعني بالطلب. ننتقل إلى السبب الثاني الذي يشكل كذلك مشكل في عدم الحصول على الفيزا للمعني بالفوز في حالة وجد أن المعني بالفوز لم يتم الثانوية العامة، أي أنه غير حاصل على بكالوريا. هذا كذلك من مسببات رفض التأشيرة، إلا في حالة أنه المعني بالأمر لديه شهادة مهنية مقبولة، خبرة 2 في ال5 السنوات الأخيرة، وكذلك في حالة أنه لديه بكالوريا حرة. ولكن نؤكد دوما على أننا نجد بأنه قد أكمل 12 سنة من الدراسة كحد أدنى، فهذا كذلك من بين المسببات التي تشكل الرفض لفيزا القرعة الأمريكية للمعني بالفوز بها يوم الموعد والمقابلة. ننتقل إلى السبب الآخر الذي ممكن أن يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا، وهي الأخطاء الفادحة في استمارة DS التي يقوم المعني بالأمر بملئها. هنا نؤكد سواء أن المعني بالأمر أو المعني بالفوز أخطأ بقصد أو بدون قصد، فهنا ممكن في حالة أنه لم يلتفت أو لم ينتبه لهذا الخطأ، فممكن أنه يشكل عليه الخطأ الفادح يوم الموعد والمقابلة بعدم الحصول على الفيزا بالطبع، لأنه قام بوضع بيانات خاطئة في استمارة DS. ولازم قبل فوات الأوان تصحيح الخطأ قبل الموعد والمقابلة إذا أردنا الأمور أن تمر مرور الكرام بدون رفض الفيزا لنا بسبب الأخطاء الفادحة في استمارة DS 260. ننتقل إلى سبب آخر ممكن أنه يشكل علينا مشكل في عدم حصول المعني بالأمر على
فيزا القرعة الأمريكية، وهو الملف الطبي أو ما يعرف بالفحص الطبي الذي يقوم به كل من هو فائز بالقرعة أو أنه مقدم على الهجرة إلى أمريكا ومقبل على المقابلة بالسفارة الأمريكية. هنا نؤكد على أن الملف الطبي يشهد على صحة الفائز عند الفحص لدى الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. في حالة أن المعني بملفه الطبي يوم المقابلة حامل لأمراض ممنوعة من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، بالطبع سوف ترفض له الفيزا بدون نقاش، وهذا كذلك من بين أسباب رفض فيزا القرعة الأمريكية للمعني بالفوز. ننتقل إلى سبب آخر ممكن أنه يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا يوم الموعد والمقابلة. هنا نؤكد على السجل الجنائي والعدلي الذي يتعلق بالمعني بالفوز. في حالة أنه وجدنا سجله غير نظيف وبه مشاكل أي خروقات قانونية سواء في بلده الأم أو في بلد آخر، هنا ممكن هذا المشكل أي أن هذا السجل العدلي الغير النظيف وبه خروقات قانونية غير مقبولة سوف يشكل عليه مشكل في عدم الحصول على فيزا القرعة الأمريكية. ننتقل إلى سبب آخر كذلك يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا يوم الموعد والمقابلة، وهو عدم إثبات المال الذي يفي بالغرض قبل الهجرة إلى أمريكا. وهنا نؤكد المبلغ الذي يجب أن يتوفر عند المنفرد ليس هو الذي هو عند المتزوج وزوجته فقط، والمال الذي يتوفر عند المتزوج وزوجته فقط ليس هو الذي لديه زوجة وأبناء. إذن هذه الأشياء لازم أخذها بعين الاعتبار. بالطبع كل من هذه الفئات لازم أن يتوفرون على إثبات مبلغ يفي بالغرض، لأن المنفرد ليس هو الأسرة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وبالطبع الإثبات المالي هو عبارة عن رصيد أو حساب بنكي يتوفر عليه الفائز، لازم أن يثبته يوم الموعد والمقابلة. وبالطبع ممكن أننا نقوم بطلب هذا الإثبات من البنك ونرفقه معنا يوم الموعد والمقابلة لتسهيل الحصول على الفيزا. إذن هذا كذلك من بين الأسباب التي ممكن أنها تشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا. وبالطبع كل فائز منكم يعرف المبلغ الذي سوف يثبته معه كوثيقة يوم الموعد والمقابلة، وبالطبع المال سوف ترفقونه معكم قبل الهجرة إلى أمريكا. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقطة واضحة. هناك سبب ممكن أنه يشكل علينا مشكل في عدم الحصول على الفيزا يوم الموعد والمقابلة في حالة عدم إدراج أفراد العائلة الزوجة والأبناء سواء متزوجين أو غير متزوجين أقل من 21 سنة، وكذلك الأبناء الذين هم من زوجة سابقة في حالة الطلاق والانفصال. هذا كذلك ممكن أنه يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا، أي أنه ترفض الفيزا للمعني بالأمر الذي لم يقم بإدراج العائلة. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقطة واضحة. وهناك كذلك سبب آخر ممكن أنه يشكل مشكل في حالة أنه شخص قام بالزواج، كان عازبا وتزوج مباشرة ما بعد الفوز بالقرعة الأمريكية. هذا الإجراء هو غير مقبول ويسبب الرفض للفيزا. بالطبع هذا يعتبر تلاعبا وخرقا لقانون الهجرة العشوائي، وهذا يعتبر فقط لأجل غرض اصطحاب الزوجة أو الزوج إلى الولايات المتحدة، وهذا غير مقبول ويسبب الرفض 100%. وبالطبع سوف يطرح الشكوك لدى ضابط الهجرة يوم الموعد والمقابلة، وأصلا بدون نقاش سوف يرفض الفيزا للمعني بالطلب أو الفوز بالقرعة. سبب آخر ممكن أنه يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا، وهذا السبب سوف نجده عند البعض فقط. ممكن لهذا الشخص سواء كان ذكرا أو أنثى سبق أنه كان معاديا للولايات المتحدة الأمريكية، أو سبق أنه
كانت لديه رؤية عن الولايات المتحدة الأمريكية، وكان يذكر الولايات المتحدة بكلام غير مقبول إلى غير ذلك. بالطبع اسم كل فائز هو معروف لدى ضباط الهجرة يوم الموعد والمقابلة، لأنهم يقومون ببحث دقيق على كل صغيرة وكبيرة تخص المعني بالفوز بالقرعة. في حالة أنهم وجدوا بأن هذا الشخص سبق أنه لديه سوابق في هذا الشأن، ممكن كذلك ترفض له التأشيرة. وبالطبع ممكن أننا سوف نجد هذا الشخص مثلا كان ينتسب إلى جماعة إرهابية أو إلى غير ذلك، كذلك ترفض له التأشيرة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وهناك سبب آخر كذلك يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا فيما يتعلق بالحالة الاجتماعية للفائز. ممكن أنه يقوم بشكل خاطئ، أي أن الفائز يقدم بأنه سوف يتزوج قبل إعلان نتائج القرعة الأمريكية. هذا كذلك ممكن أنه يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا، ويعتبر تلاعبا، لأن المقدم على القرعة بالطبع ننظر إلى ما قد سبق في التقديم، وننظر إلى مسار ملفه مستقبلا، وهذا كله يظهر يوم الموعد والمقابلة. في حالة أنهم وجدوا التلاعب هنا دائما نؤكد تطرح الشكوك، وبالطبع ما بعد طرح الشكوك هنا ممكن أن الفيزا ترفض للشخص المعني بطلبه، أي الفائز بالقرعة الأمريكية يوم المقابلة. ننتقل إلى سبب آخر ممكن أنه يشكل مشكل في عدم الحصول على الفيزا، وهو أن الفائز لم يقوم بإدلاء جميع المستندات المطلوبة منه يوم الموعد والمقابلة مكتملة. هذا ممكن أن يحيل أو يحول المعني بطلبه وفوزه إلى إجراء إداري إلى أن تتم المستندات جميعها بعد المقابلة. إذن هنا ممكن هذا يشكل الرفض للفيزا في حالة لم يدلي الشخص المعني بالأمر بالوثائق المطلوبة منه بعد المقابلة بالطبع في وقتها المحدد. هنا سوف ترفض له الفيزا. أما في حالة أنه قام بإرسال جميع الوثائق التي قد نساها سابقا، ممكن أنه يتحصل على الفيزا. وهذا كذلك من بين الأسباب التي ممكن أن تنقل المعني بطلبه إلى إجراء إداري، إلى في حالة أنه قام بإتمام إجراءاته، أن يقوم بإرسال الوثائق إلى السفارة الأمريكية. في حالة أنه أرسلها في الوقت المحدد سوف يحصل على الفيزا. أما في حالة أنه لم يقم بإرسالها في الوقت المحدد لكي يكمل ملفه، هنا بالطبع سوف ترفض له التأشيرة 100% بدون نقاش. وهذا كذلك من بين الأسباب التي تحرم الفائز المعني بالمقابلة من الحصول على فيزا القرعة العشوائية الأمريكية. ونؤكد بأن الفيزا تظل معلقة إلى أن نتمم إجراءات إرسال الوثائق أو المستند الذي قد نسيناه سابقا إلى السفارة الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ننتقل إلى مشكل كبير قد يشكل مشكل على الفائز بالقرعة يوم الموعد والمقابلة، ممكن أنه لن يتحصل على الفيزا، أي أنه قد نجد عدم تطابق تاريخ الميلاد الخاص بك في شهادة بكالوريا أو الشهادة الجامعية مع تاريخ ميلادك في جواز سفرك. هذا ممكن أن يشكل عليكم مشكل في عدم الحصول على الفيزا. وبالطبع هنا لازم أخذ هذه النقاط التي وضحناها بعين الاعتبار، وبالطبع لازم أننا نقوم بتصحيح الخطأ قبل فوات الأوان، ونؤكد عليها ونسطر عليها، لأنه في حالة أن الخطأ هو فادح يوم الموعد والمقابلة لا يمكنكم تصحيحه. بالطبع هنا سوف يشكل عليكم هذا الخطأ مشكل في عدم الحصول على الفيزا، ولا يمكنكم أن تقدموا مثلا التماس إلى السفارة الأمريكية لأجل إعادة المقابلة من جديد إلى غير ذلك. هذا قانون يشتغل عليه من طرف السفارة الأمريكية، وبالطبع اعلموا بأنهم لا يظلمون أحد. وفي حالة وجود أشياء سوف نجدها كأخطاء
والتي ذكرناها لكم في البرنامج. هنا بالطبع التأشيرة صرفت للمعني بطلبه رغم أنه فاز وقد وصل إلى الإجراء الأخير وهو المقابلة. إذن لازم الالتفات والانتباه إلى كل صغيرة وكبيرة تتعلق بملفكم، سواء كانت مستندات أو أخطاء سوف نجدها يعني في استمارات الDS. هذه الأشياء لازم أننا نتدارك الوقت قبل فوات الأوان. للتأكيد يجب تصحيح ما يمكن تصحيحه لكي تمر أموركم مرور الكرام. إذن هنا بالطبع هذه الأخطاء أو الأسباب التي تشكل مشكل على الفائز بالقرعة في عدم الحصول على الفيزا هي كمستجدات بالطبع لإخوة وأخوات رفضت لهم التأشيرة لهذه الأسباب أو الأخطاء التي ذكرنا. وبالطبع أنا زدت عليها جميع يعني الأخطاء والأسباب التي ممكن أنها تشكل مشكل على الفائز بالقرعة. إذن هنا انتبهوا واحذروا لكي تمر إن شاء الله أموركم بخير وسلام، بدون عرقلة، بدون مشكل، بدون أنكم تنصدموا مستقبلا أي يوم الموعد والمقابلة برفض التأشيرة. أتمنى أن تكون جميع النقاط واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل إخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا في القناة، مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.